Alors, le cours d'aujourd'hui, c'est le moteur asynchrone. Moteur asynchrone en installation triphasée. Alors, plus précisément, on va étudier le bilan d'énergie. Le bilan énergétique. Marche. Donc, commençons par l'axigramme. En fait, on est dans le cadre de la fonction convertir. Donc, la fonction liée le moteur asynchrone, MAS, c'est de convertir l'énergie électrique en énergie mécanique. En entrée, on a une énergie électrique, c'est ce qui est absorbé donc, par le convertisseur. C'est un convertisseur électromagnétique ou électromécanique qui est électrique mécanique. Voilà, donc je démarrage. On a aussi couplage. Est-ce qu'on est dans le cas de couplage triangle ou bien couplage étoile? Et aussi, on a des boutons de marche arrêt. Alors, une fois le moteur, il est composé d'un rotor et d'un stator. En fait, le rotor, c'est celui qui effectue le mouvement de rotation. Et le stator, c'est l'élément qui crée le champ magnétique et ce qui est stable. Donc, on va commencer par l'énergie. Donc, premièrement, nous avons le moteur asynchrone ou le réseau. Donc, on a une énergie PA, c'est-à-dire une puissance active, une puissance absorbée. PA, vu qu'on est dans le cas de triphasé, donc c'est racine 3, U, I, cosinus de phi. Donc, je connais dit, une puissance active, absorbée. Une puissance active. Et أول حاجة كتدخل عند le moteur. لكن أحتفظ مع ذلك بشعوري الخاص عن نفسي. شعوري الخاص عن نفسي مش شعور نفسي هو اللي كنت كنتأكد عليه دابا عاد. ومسألة الوعي قد أفقد كل معرفة. رميسة كتقرا جوج دقائق. يلا. Donc هنا يكونوا des pertes. Donc une fois تدخل هذيك la partie de l'énergie, liée à une énergie active, غيكونوا des pertes. ولكن حنا dans le cas ديال اش غيكون le moteur فيه une partie ديال le stator, هذه stator كيكون بيناتهم l'entrefer. L'entrefer هما des plaques de fer باش ما كيضيعوش les courants de Foucault. Donc هاد la partie هذه اللي هنا c'est le من هنا هنا c'est le stator. من بعد le moteur ديالنا voilà. Donc عندنا perte عاوتاني toujours des pertes. حنا هنا pour calculer des pertes et des puissances. Les pertes يكونوا en watts. نشرحوا كل حاجة شنو هي. Donc toujours des pertes باش vers la fin نعطيوكم l'énergie اللي غادي نحسبوا بها ce qui est mécanique, ce qui est couple, ce qui est vitesse, c'est l'énergie utile, alors la puissance utile. Et cette partie-là, c'est le rotor.
هاد لابارتي اللي هنا اللي بيناتهم تتسمى entrefer. C'est une plaque métallique de même pas 1 millimètre اللي كتفصل بيناتهم. C'est entrefer. Voilà. Donc نرجع. Donc في لابارتي ديال stateur أول حاجة كندخلو ليه une énergie ou une puissance absorbée, une puissance active. C'est racine 3 UI cosinus phi. Toujours خصنا كل حاجة نعرفو شنو هي. Donc بحالاش هاد بي هادي شكون هي؟ C'est la tension entre deux phases. Entre phases. Il dit 380 ou la 400. وشكون هو I? C'est le courant de ligne. Ou phi, bien sûr, c'est déphasage. C'est entre la tension et l'intensité. Phi. Entre le courant de récepteur et la tension entre ces bords. Voilà. Donc, il y en a qui donnent des pertes. Des pertes. Il y a deux types de pertes. Trois types en fait. نشوفوا des pertes en effet Joule, ça veut dire des pertes thermiques, يعني على شكل حرارة طاقة ضائعة. ونشوفوا des pertes كيتسموا magnétiques أو le ferromagnétique. كيفاش هذيك magnétique؟ يعني le champ magnétique ملي كيتطلق هذاك le champ magnétique كيضيع غير في الحديد وفي لا ماتير كيجروا الحديد. دونك راك عارف الشون مانيتيك باش يجر الحديد راه كيضيع الانرجي. وحنا عندنا داك الحديد ثابت يعني ماشي كيجروا عنده الانرجي ضايعه في الجناب وصافي. دونك سون دي بيرت مانيتيك. عاد كيكونوا دي فروتمون اونتر ماتير او لا ماتيريو. هذوك لي فروتمون كيتسموا دي بيرت ميكانيك. دونك غنشوفوا دي بيرت بار افي جول يعني سو كي تيرميك. غنشوفوا دي بيرت مانيتيك او لا فيرومانيتيك يعني داك لو شون مانيتيك اللي ضايع في الجناب اللي هو ضايع سو فورم دينيرجي. غنشوفوا دي بيرت اللي هما ميكانيك سو فورم دو فروتمون. هادو هما لي 3 تيب دو بيرت اللي كاينين. دونك اول حاجه في الستاتور ياك غنبداو بلي بيرت بار افي جول. نقول لك بار افي جول هادو درنا لهم ديمونستراسيون لا سيونس اللي فاتت. هادو بيرت بار افي جول ستاتوريك parce qu'on est dans le cas ديال stator. donc statorique. كيفاش كيتبوا هادو؟ tout simplement le perte بحال هكا perte de joule statorique ماشي puissance perte de joule statorique 3 demi heure et au quart quel que soit le couplage. Voilà. Entre parenthèses, quel que soit le couplage, quel que soit le couplage, triangle ou bien étoile, toujours les pertes par effet joule au niveau du stator, ça se calcule par 3 demi. La R, c'est la résistance entre deux phases. Il y a des tubes. Le moteur direct. Tout ce qu'on donne. Il faut que des pertes. Non, des pertes par effet joule statorique. يعني اللي مشى على شكل حرارة. وهنا غنشوفوا ce qui est perdu par magnétique يعني des pertes ferromagnétiques. Des pertes ferro entre le fer et le champ magnétique. Ferromagnétique. Voilà. Les pertes ferromagnétiques, ils sont des pertes fer au niveau du stator. فيهم جوج. فيهم des pertes au niveau du Foucault, qui sont des pertes de Foucault, plus des pertes d'hystérésis. هادو ما عندهمش relation de calcul. هادو كنحسبوهم بالشياطه. مثلا كنديروا لا puissance absorbée تساوي les pertes statoriques كتساوي les pertes كذا كتساوي la puissance transmise au rotor. إلا عندك la puissance transmise au rotor وعندك les pertes thermiques اللي لتحت وعندك la puissance active يعني absorbée تقدر تحسب هذه. يعني بحال قلتي غنخدموها بالليكيليبر la somme des puissances de façon de شي حاجه ما كتضيع. tout se transforme. Oui. ما نقدروش نحسبوها افيد. شنو هي؟ هذيك لا بويسونس
غنحبوا نديروا دي افيد وفي لي زيسي افيد ما غيكون عندنا دي بيرت كاين عندنا ريزيستانس لي بيرت افيد او سد ما كتكونش غير مانيتي هذيك ميكانيك حيت ما كيكونوش دي فروتمون انا ندير معكم من دابا يتبع معايا ماشي كامل غندير صاد واخا اكسبتي اكسبتي بنتي دونك شنو سميت هادو قلنا سي فوكو وهادو استيريزيس بون هاد استيريزيس ديبون دو سيكل ديستيريزيس غنشوف تكبروا ان شاء الله في السيبرا تشوفوا واحد السيكل ديستيريزيس دايره بحال هكا شحال ما كانت كبيره هاد السيكل ديستيريزيس شحال ما عندنا بليس دو بيرت فوالا دونك شنو نقدروا نقولوا هادشي il dépend شنو اللي كيتحكم لينا في هاد لي بيرت بما ان القضيه فيها فوكو هو واحد لو كورون كيتمشى في الماتيريو داكشي علاش كاين هادشي هاد فوكو كاين بارتو كاع فين ما كاين لو شو مانيتيك ولا موفمون يعني كاين عندنا دي فينومين الكترومagnétique يعني الكتريسيتي ماغنيتيزم غنلقاو القضيه فوكو داكشي علاش خاصنا نديرو دي بلاك كيتسموا هذوك لي زونتروفير دوك لي زونتروفير اللي درنا هنا باش ما نخليوش داك لي بيرت يدوزو يخرجوا ماشي يمشيو من ستاتور لغوتور ويبقى ترانسميسيون دو بيرت دونك فوكو عقل عليها دي بيرت فيرومانيتيك فيهم فوكو وفيهم ليستيريزيس باش متعلقين هاد لي بيرت متعلقين بلو ماتيريو اي اوسي دو لا فورم مثلا كاين اللي غيبقى يدير دوك لي بلاك يكونوا بحال هكا عرفتيهم كيكونوا بحال هكا بلاك حدا بلاك كتشوفوهم في الترانسفورماتور هادو علاش دايرينهم باش دوك لي كورون فوكو يتوجهوا ما يبقاوش ما يديروش ترانسميسيون هنايا يتوجهوا يمشيو مع دوك الخطيطات دونك يعني نردوا بالنا لا فورم اوسي لو ماتيريو نتوما شنو خصكم تعرفوا في هادشي سي كو هاد لي بيرت هادو ils dépendent du matériau يعني باش نصنعوا داكشي et de la forme qui constituant le stator voilà donc هادشي حنا هنايا دونك فين وصلنا هادو هما لي غولاسيون غادي نطرهم ولا عندنا اون غولاسيون دو كالكول هنا عندنا اون غولاسيون دو كالكول ici pas de relation pour l'instant حنا دابا فين في ستاتور يعني ستاتور عطيناه لينيرجي عطيناه الضوء هو ستاتور بغا يصايب واحد لو شون مانيتيك ستاتور هو اللي كيصايب لو شون مانيتيك بي لي جون هذاك بي لو فيكتور وباش يصايب لينا هاد لو فيكتور بي باش يعاوننا في الموفمون نشوفوا دي زانيماسيون نصيفطهم لكم دونك يشد لينيرجي الكتريك غيردها ميكانيك حنا فين ميكانيك مازال حنا يلاه شدينا لينيرجي ضيعنا منها ستاتور يعني ضيعنا منها لا شالور او نيفو ستاتوريك يعني ستاتور بدا كيسخن وضيعنا فيها المagnétisme يعني ستاتور بغى يصايب داك لو شون مانيتيك وهربوا ليه دي كورون من الجناب des fuites de courant de Foucault et des fuites des courants d'hystérésis مشاو ليه من الجناب يعني des pertes après شنو يطرا غتكون من هنا لهنا une puissance transmise تتسمى puissance transmise au rotor هذه اللي عليها العمده حيت هذه اللي حنا في الاخر خاصنا نجيو هنا ندوروا واحد لابور موتور خاص تضرب كوبل وبأوميغا يلاه كنبنيو في لينيرجي ديالنا صافي هذه سميتها puissance transmise لمن au rotor كتكون اونتر لونترفير فوالا هذه عندها اكسبريسيون كيفاش كتحسب فوالا سي لا بويسونس ترانسميز او روتور اش كتساوي سي ام لو كوبل فوالا فوا اوميغا اس رد بالك هاد اس هادي دونك اطرها ونقول لك كل حاجه شنو هي نحفظوا لي غولاسيون ديالنا ونفهموهم صافي ما عندك شي حاجه اخرى هذا سي لا فيتيس دو روتاسيون ديال سينكرونيزم تسمى فيتيس دو سينكرونيزم او لا فيتيس دو شون مانيتيك حيت دابا حنا خصنا نعرفوا هذاك ستاتور وهذاك لو روتور اللي وسط منه ستاتور راه كيدور يعني لو شون ديالو بي هذاك لو فيكتور بي
غيكون روتاتيف بواحد اوميغا اس، يعني عنده فيتاس اوميغا اس، عنده فيتاس دو سينكرونيزم، وديك لاربر موتور غتكون عندها روتاسيون اوميغا يعني اوميغا ميكانيك، تتسمى فيتاس دو روتور. علاش تسمى هو اسينكرون؟ تسمى اسينكرون باسكو هاد لا فيتاس اوميغا اس ما تساويش هاد اوميغا هاد، يعني هاد لي دو فيتاس اي سون ديكالي، داكشي علاش كاينه غليسمون. اما الا كانوا بحال بحال on n'aura pas de glissement. الا ما كانش عندنا glissement on n'aura pas de couple. هادشي اللي كاين في الموتور اسينكرون. في الموتور سينكرون نو، في الموتور سينكرون كيتكون بحال اوميغا اس بحال اوميغا، كيكونوا قد كيكونوا سينكرونيزي. Par contre, le champ magnétique et le mouvement de rotation, ils ne sont pas synchronisés. Hein? On n'a pas la même vitesse de rotation en comparant le champ magnétique à l'arbre moteur. Ça marche? Donc, donc je connais oméga S. J'explique comment je ne pas. Voilà. Donc, oméga, c'est la vitesse angulaire du synchronisme. Ni qu'une vitesse angulaire, ça je compte. Voilà, vitesse angulaire du synchronisme. Est-ce qu'on en radian par seconde? Voilà. On ira en cette vitesse. On ira en حسبها. هذاك لو champ magnétique اللي جا راه جا من دي بوبين مثلا. هذوك les bobines, ils sont alimentés par quoi? Par des phases U. وهذوك les phases U ديال le réseau عنده fréquence اللي هو 50 Hz. هذيك الفريكونس غتعطيني pulsation. ديك pulsation راه هي اوميغا اس. Ça veut dire, en bref, je connais oméga S, c'est tout simplement la pulsation de tension d'alimentation. C'est la pulsation. هو باش هو alimenté، ها هو الموتور، ها هو الموتور ديالنا باش هو alimenté. منين كيجيو دوك الذبذبات اللي فيه داخل اللي غيعطيونا لو شون مانيتيك، كيجيو من الذبذبات ديال برا، يعني لو ريزو يعطيه بيريود غيبقى بنفس البيريود سينكرونيزم داخل. فريكونس نفس الفريكونس اوميغا اللي هي بولساسيون بالراديون بار سكوند، نفس اوميغا اللي هي سميناها حنا اوميغا سينكرونيز. يعني كيبقى داكشي هو اون تيرم دي بحال قلنا هادو عندهم ميم ايتا فيبراتوار. دونك اون بريف سي لا بولساسيون ديال من du tension de la tension d'entrée d'alimentation du stator, bien sûr, parce qu'on alimente le stator. Enfin, on écrit un oméga synchronisme, il y a des oméga là, il y a pulsation du réseau, مثلا ايش تساوي 2 pi n réseau. ياك عارفين كيفاش كتحسب la pulsation. المهم خصها تكون radian par seconde. Ça marche? Alors, plus loin, je connais le CM. Il y a la fréquence, elle a le nombre de pas. Oui, je connais CM bien, non? Le couple électromagnétique. Électromagnétique, ça fait chabab? Donc, déjà la donc, c'est la puissance transmise au rotor et le couple. Mais elle ou le couple magnétique libre, hein? Mais elle, couple électromagnétique. Hein? Voilà. Donc, couple électromagnétique d'INA, vitesse angulaire du synchronisme, on a radé. Donc, après, je n'ai pas des pertes. عاوتاني du même. حنا دابا فين؟ عند le rotor. وصلنا للروتور. Puisque درنا transmission au rotor, يطراو des pertes. Donc, أول perte غادي يوقعوا, ce sont des pertes au niveau joule. شنو نسميوهم حنا؟ Des pertes par effet joule, ولكن rotorique, يعني au niveau du rotor. Alors, هنا غنخدموا بالglissement. La relation, ça se calcule. Perte par effet joule rotorique
égale au glissement fois la puissance transmise par au rotor. Relation. ديما les relations ديالك اطرهم وعقل عليهم حيت تحسبهم tout simplement. شكون هي G? G il est noté glissement. تسولوا على الجليسمون هي الاولى. علاش؟ حيت الجليسمون ça se calcule en pourcentage وهي هي الديفيرونس ما بين هذوك لي دو. نعم استاذه. Ça, oméga S ماشي كتساوي depuis NR sur 60. لا بنتي هذه اللي كتبت لك انا هنا راه بالهرتز. هذيك سور 60 راه غتكون ان ار سور 60 غتكون بالتور باغ مينوت. صافي شكرا. انا ما يمكنش نعطيك الريزو بالتور باغ مينوت، راه الريزو هذيك الريزو ديال الالكتريسيتي راه كنقول لك دو فريكونس 50 هرتز. صافي استاذه. Alors le glissement ça se calcule en pourcentage كيساوي الجليسمون. يعني شوف راه اوتوماتيكمون واحد كيسبق مثلا هذا لو شون مانيتيك كيدور وعاد لاربغ ديالنا ديال الروتور كدور حتى كدور باش قلنا وحده كدور بفيتيس سانكرونيزم وحده كدور بفيتيس. راه لو بي نورمالمون هاد بي هادي سريع اسرع دونك سابقه لا فيتيس دو روتاسيون ديال الروتور. يعني بحال كاين هنا جليسمون. هذيك الجليسمون ça se calcule. Donc عقل على الجليسمون هي الديفيرونس دي فيتيس على لا فيتيس دو روتاسيون. هاي سي اوميغا اس موان اوميغا سور اوميغا. شكون هي اوميغا اس؟ هذه شكون هي قلنا؟ سي لا بولساسيون d'entrée d'alimentation ou la vitesse ou la vitesse angulaire de synchronisme. Monsieur ما كتكونش على اوميغا اس. Angulaire de synchronisme. شوفوا نتوما ذكروا 11 support, oui, apparemment elle est S. Donc vitesse angulaire de synchronisme, je connais tout simplement vitesse de la vitesse oméga. ديال الروتور. باش تكون la vitesse de rotor حتى هي radian par seconde. صافي. apparemment خصها تكون باش نصايبها انا بورسونتاج. راك عارفين خصكم تضربوا في 100 تعطيك مثلا صفر فاصلة كذا تضربوا في 100 باش تكتبوها بالبورسونتاج. alors هادوما لي بيرت اللي كاينين au niveau ديال الروتور اللي كاينين par effet جول. الفوق عندي دي بيرت ميكانيك يعني لي بيرت اللي يكونوا في لي فروتمون ما بين لاربغ وما بين حيت دابا كاين هذيك لاربغ كاينين وسط منه كاينين دي غولمون ولا يقدر يكون غيداج مثلا واحد غيداج ديال لاربغ خارجه هذيك لاربغ خارجه مع داك لو فير اللي داير بها مع كاين دي فروتمون سوليد هذاك سوليد اولا هذيك الفونتيلاسيون اللي كاينه اللور حتى هي فلويد. دونك كاع هاد لو موتور كامل اون جينيرال عنده دي بيرت ميكانيك. هاد لي بيرت ميكانيك سا سكالكول ياك باش هما اللي غنبقاو نديرو لي زيسي ونشوفو شحال فوالا. دونك من هنا لهنا ما عندهاش اكسبرسيون. شنو البويسونس هادي؟ ملي غنشد هذيك لا بويسونس ترانسميز وغنحيد منها شوف انا راه غادي في هاد الطريقه غادي هنا في هاد لو سونس وصلت دابا للترانسميز وانا غادي ملي حيدت لي بيرت ديسيبي باغ افي جول يعني حيدت لا شالور شنو بقاش غير لا بويسونس الكترومagnétique يعني التيرميك ما بقاش الكترومagnétique. ملي غنشد هنا ونحيد هذوك لي بيرت مانيتيك ديالنا شنو يبقى ليا فيغ لا فان هنا صافي ساليت. دونك كتبقى ليا لا بويسونس اوتيل. اوتيل سا داكشي اللي غنخدم به داكشي اللي غينفعني. دونك شنو هي لا بويسونس اوتيل؟ سي لو كوبل اوتيل fois bien sûr oméga de rotation. إما نكتبوها بحال هكا ولا بحال هكا oméga de rotation. Donc هذا le couple utile. Non, c'est le couple utile اللي غادي يدور وهذه c'est la vitesse de rotation يعني de rotor. باش تكون هاد la vitesse de rotor بالراديان par seconde.
بون وهذه باش يكون بالنيوتن متر. لا نيوتن متر صافي. دونك خصني نشوف واش عندي شي غومارك نعطيها لكم. puissance magnétique. Voilà, نكتبوا لي بيون ديالنا. Alors شنو عندي؟ اولا قبل ما ندير البيلون ندير الروندمون. شنو يكون في الروندمون توجور؟ لو روندمون دائما كيكون utile على توتال. يعني الروندمون ديالنا ديال لو موتور اسynchronne تكون هي لا puissance utile sur la puissance active. وشكون هي لا puissance active؟ غنبقى الفوق utile راه هي لا puissance utile. ها انت شوف شكون هي لا puissance اللي دخلات بلس لي يعني بيرت. هي هاد لا puissance اللي خرجات بلس كاع هاد لي بيرت هادو اللي هنا يعني بلس لا somme de toutes les pertes اللي هما غيكونوا de fer, de joule et mécanique. Ça veut dire هي la puissance utile, la puissance utile plus bien sûr les pertes par effet joule statorique chronique, plus les pertes fer statoriques, plus les pertes joule rotoriques, plus les pertes mécaniques. Et donc les pertes. Donc sont des pertes اللي هما نوتي des pertes collectives. نقدروا ماشي هادو اللي هما ندور عليهم. دابا هادو اللي ماشي اللي ما فيهمش دو جول ماشي افي جول. هادو لي بيرت فير حيت قلنا لي بيرت فير ديبون دو ماتيريو وهادو ديبون دو ماتيريو حتى هما علاش حيت هاد لي بيرت ميكانيك هما ديال لي فروتمون entre matière يعني مال هادو ils sont considérés et approximativement comme constantes. Voilà, ces pertes sont considérées constantes. علاش اعتبرناهم constantes قلنا حيت dépendent du matériau. Ils ne dépendent pas de la charge. يعني ماشي سوقنا حنا شحال عندنا هذاك لو موتور وي برا شحال كيدور نعم استاذ. مسيو احنا عندنا في التوتال عندنا بي اف ار يعني حتى في الوطو راه كاين لي بيرت جول. لو روتور كاين بيرت جول وي زعما حمزناش. ما بيرت بار اف جول ديال الروتور. لا بلا هذيك عندنا حنا وحده اخرى كتكون نيجليجابل. عندكم واحده اخرى نيجليجابل يعني صافي حيدتوها. لا هي راه دايره بحال الميكانيك وستاتوريك اللي هما اصلا درناهم نيجليجابل وكاينه حتى هذه حتى هي بحال لا نيجليجابل. لا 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 ما درناهمش نيجليجابل درناهم كونستانت. كاين فرق غنديروهم كونستانت باش نديرو لي سي افيد باش نخرجوهم. صافي فهمت. فهمتي ما درناهمش نيجليجابل درناهم كونستانت باش ملي نديرو لي سي افيد هما اللي يشيطوا لينا نحسبوهم. راه غادي سي بيرت سون كونسيديري كونستانت. علاش درناهم كونستانت داكشي علاش غنسميوهم تو سامبلومون دي بيرت كوليكتيف. دونك شكون هما لي بيرت كوليكتيف؟ ماشي دي بويسونس هادو دي بيرت فير ستاتوريك بلس بيرت mécanique. Donc هادو باش غنصايبوهم vers la fin ils seront déterminés par des essais à vide. غتقولي علاش استاذ صافي بلا ما ندير علاش سميتيهم هادشي كامل صافي سير نيشان ندير ليسي. غنقول لك شنو هو اسي افيد. اسي افيد هو تخلي الموتور كيدور في الخوا ما ديرش ليه بولي او دير ليه اون ماس يطلعها ما درتي ليه حتى حاجه يعني ما كاينش بويسونس اوتيل يعني لا بويسونس اوتيل فيغ لا فان ما كاينش كوبل لو كوبل اوتيل غيكون زيرو. علاش؟ باش داكشي اللي دخل هنا ما غاديش يخرج سو فورم دو فيتيس. en fait فيتيس كاينه دو روتاسيون الكوبل ما كاينش يعني بحال قلتي هاد لا بويسونس اوتيل ما غنحيدوها ودونك بالتالي فين غتمشي هاد الانرجي ديال هنا غتمشي كامله سو فورم دي بيرت. حنا شنو غنديرو هذاك الشيء اللي دخل هنا افيد راه افيكتيفمون هو اللي مشى اون بيرت
يعني ماشي غتحسبوا ليا بيرت كوليكتيف، وداك الشيء اللي لقيتيه مثلا لقيتي بيرت كوليكتيف 200 واط غتبقى ديما 200 واط. واخا تجيب موتور واحد اخر وتجيب هذاك الموتور ديالك ودير ليه شارج ثقيله يطلع، ما غتقولش ديك الساعه استاذ الا درنا عافاك استاذ لا شارج راه غيتزادوا لي بيرت. غنقول لك لا، لي بيرت فير ولي بيرت ماني لي بيرت فير ولي بيرت لانيك اللي كاينين وسط من الموتور سون دي بيرت كونستانت. هاد كونطرا بيان يعني دو لا شارج. هاد اللاغاج هادي خدمه سواء درتيه يدور اربور كلافيت، سواء دورتيه يدير بينيون شين، سواء درتيه يدور انغريناج ماشي صافي. كيف ما كانت لا شارج هاد لي بيرت غيبقى كونستون. يعني اسهل حاجه باش نحسبوه هو نمشيو نحسبوهم ملي يكون كيدور في الخوا. يعني ils seront déterminés par des essais à vide. Voilà, ça marche. Donc هادوما les remarques ديالنا. Alors شنو هي la puissance transmise؟ toujours حنا في le cadre ديال البيلان. La puissance transmise au rotor. شنو نوطيتها انا في ديك هي اللي درتها بالاحمر فوالا بي تي ار. puissance au rotor. La puissance transmise au rotor شكون هي؟ هي الديسيزيون غير اونطري سورتي. هي شنو هي؟ لا بيسونس يعني اكتيف اللي دخلات وغنحيد منها شنو لي بيرت جول ستاتوريك، نحيد منها لي بيرت فير ستاتوريك. صافي بحال قلتي خدمت غير في الروتور، غير في هاد لابارتي، غير في الستاتور. شكون هي هادي اللي بالاحمر؟ هادي راه هي داكشي اللي دخل، حيد منه هذا وحيد منه هذا صافي، حيد منه لي بيرت. على هاد العلاقات جمعوهم في شي ورقه وحفظهم على راسك باش تجاوب. Ça marche. Après les réunions, et on va commencer un autre. Une autre, en fait. Ça fait. Voilà.